يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. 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 فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ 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 هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون. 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 يطوفون بينها وبين حميم آن. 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 يطوفون بينها وبين حميم آن.
يطوفون بينها وبين حميم آن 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 فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان